Salut mes chers élèves de la première année collégiale. Dans cette vidéo, où on va continuer la correction du contrôle 1, semestre 2, deuxième partie. مرحبا بكم في القناة ديالكم بروف اب. ما تنساوش ديروا صابونيو وتبارطاجيو وتكليكيو على هذيك لايك باش تزيد تبارطاجي الفيديو مع لي زامي ديالكم. On va continuer نكملوا التصحيح ديال لا كوريكسيون ديال الموديل ديال كونترول 1 ان شاء الله لا سيمين بروشين ندوزو ان شاء الله. خدمنا ليكزارسيس 1 دابا غنخدمو ليكزارسيس 2 ديما نوجدو دفتر البحث ستيلو قلم الرصاص مسطره. هذا ميساج للوالدين ديروا بوز خليو ولادكم يخدموا شويه عاد شوفوا لا كوريكسيون باش يستافدوا اكثر. داكوغ فوالا l'exercice 2 sur 8 points. On réalise le montage suivant. راه le montage كتشوفوا ديال circuit. السؤال الأول préciser les éléments électriques qui constituent le circuit en déterminant leur nombre. هانتوما شوفوا المونتاج قلنا شنو هما لي زيليمون الكتريك اللي صايبنا بهم هاد المونتاج وعطينا العدد ديال كل واحد فيهم. ديجا ها هو الجدول مصايب، عطيتكم انا جوج، عطيتكم لا لومب وعطيتكم فيل دو كونيكسيون، غتكتبوا لي العدد ديالهم وغتزيدوا جوج الاخرين اللي باقيين تما. داكوغ. السؤال الثاني ديتيرميني لو نومبر دو بوكل. شحال هو العدد ديال لي بوكل الحلقات، شحال كاينه تما من حلقه. ولو نومبر دي نو هما العقد. لي نو هما العقد. داكوغ. العقده هي النقطه اللي كيتلاقاو فيها على الاقل 3 فيل دو كونيكسيون. على الاقل يقدروا يكونوا اكثر 4 5 6 ولكن او موان 3 فيل دو كونيكسيون كيتلاقاو في واحد النقطه وهذيك النقطه كنسميوها نو. اذا في المونتاج شحال كاينه تما من نو، شحال كاينه من عقده، وزاكريفي العدد. داكوغ. وهذا المونتاج اللي كتشوفوا اسكيلي اون سيري. الا كانت وي كتبوا وي نقولوا لنا علاش، والا كان نو كتبوا نو نقولوا لنا علاش. داكوغ. السؤال الرابع سي لا لامب ال 3 غري تحرقت، راها ال 3. الا تحرقت ال 3 شكون هما لي لامب كي فون ريستي بريي؟ شكون اللي غيبقاو شاعلين تما؟ لي لامب اللي غيبقاو شاعلين. داكوغ. لا ديرنيير كيسيون. دابا الا تحرقات ال 5 بحال اللي كنعاودوا المونتاج من الاول. عندنا ال 3 و ال 4 جداد و ال 5 تحرقت، شكون في هادوك اللي غيبقاو شاعلين؟ داكوغ. Faites pause mes chers élèves et répondez. Bien, si vous avez fini, allons voir la correction. فوالا نبداو بالسؤال الاول. قلنا نعمروا الجدول، نحددوا شنو هما لي زيليمون الكتريك اللي عندنا في هذا المونتاج ونشوفوا العدد ديالهم. مكتوبه لا لومب دونك غنحسبوا لي لومب ها هي وحده. داكوغ. هاد الثانيه، هاد الثالثه. داكوغ. الاولى ال 5، الثانيه ال 4 والثالثه ال 3. دونك لي لومب عندنا ثلاثه. تري بيان. لا بيل ها هي لا بيل عندنا وحده. داكوغ. واحد. الانتربتور فوالا ها هو الانتربتور عندنا واحد. داكوغ. ولي فيل دو كونيكسيون غنحسبوا ها الاولاني دونك ها واحد، ها الثاني ها جوج، ها الثالث صغيور ها ثلاثة، ها الرابع، هذا الثاني ها هو داير من هنا كامل متيبانش مزيان، ها الخامس. داكوغ. نعاودو ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، خمسة، هذا ستة، هذا سبعة، وهذا 8. دونك لي فيل دو كونيكسيون نو زافون 8. اسكو سي كلار؟ برافو. دابا نشوفو شحال عندنا من بوكل في هاد لو سيركوي. وقلنا البوكل هي الحلقة. داكوغ. باش نعرف الحلقة جو كونسيدير غادي نعتبر كلشي سلوكة. دونك غادي نصايب غندوز على لا بيل، ندوز على لا لومب، ندوز على الانتربتور، ندوز على لا لومب ها الاولى. دابا من صايبت هاد البوكل واش درت عليهم كاملين؟ انا فين خليت هذا هنا. دونك حتى هذا خصني ندور عليه ولكن ما عنديش منين. دونك خصني نصايب له بوكل ديالو راسو. لاحظوا البوكل ديالو غندير هذا فوالا كوم السلك، هذا السلك، هذا السلك. دونك شحال عندي من بوكل؟ دو بوكل. داكوغ. جوج لي بوكل ونكتب في الجواب دو بوكل. داكوغ. بيان. دابا لينو قلنا لينو هي النقطة اللي كيتلاقاو فيها العقدة اللي كيتلاقاو فيها 3 فيل دو كونيكسيون. نشوفوا هادي انا ندور عليها. ها هي. شحال من فيل دو كونيكسيون كيتلاقى هنا؟ ثلاثة. ها واحد يجي، ها جوج، ها ثلاثة، ها واحد. ها العقدة الأولى. داكوغ. واش كاينه شي عقدة أخرى؟ برافو ها هي نو.
ها الفيل الاول، ها الفيل دو كونيكسيون الثاني، ها الفيل دو كونيكسيون الثالث. اذا في المجموع شحال كاينه منه؟ كاينين جوج. اسكو سي كلير؟ واش يمكن لي نعتبر هادي نو؟ لا. واش يمكن لي نعتبر هادي نو؟ لا، حيت خاص يتلاقاو او موان 3 ها الاول يتلاقاو فيها، كيجيو كاملين يتلاقاو دايرين بحال الرون بوين، كيتلاقى فهاديك الرون بوين كيتلاقاو 3 الشوارع، الشارع الاول الثاني الثالث. اسكو سي كلير؟ دونك لي نو كاينين جوج، لي بوكل جوج و لي نو جوج. بيان. واش هاد لو سيركوي و بيان هاد لو مونتاج اي اون سيري؟ بعدا خصني نشوف، كنعرف بان اون سيري تتكون فيه بوكل وحده، وحنا شنو شفنا؟ فيه دو بوكل، ها هما، ها الاولى و ها الثانيه. دونك نو، ce n'est pas un montage en série, c'est un montage en dérivation. En dérivation. Pourquoi? Parce qu'il ne possède pas une seule boucle. Donc ce montage, ce n'est pas un montage en série. ماشي montage en série حيث لا يحتوي على حلقة واحدة، فيه بزاف، فيه جوج الحلقات. ومونتاج اون سيري غير تفوت له حلقة واحدة ما بقاش اون سيري، ولا اون ديريفاسيون. اسكو سي كلير؟ بيان. كيسيون الرابعة، إلا تحرقات ال 3 غري، ال 3 غري، شكون في هادو اللي غيبقاو شاعلين؟ خلاص هذا راه فيرمي. إلا تحرقات سيتادير راه تفتح هنايا، ولات مفتوح بحال تقطع السلك، داكوغ، ولات هنا اوفر، داكوغ. اجي نشوفو هاد ال 4 واش تبقى شاعلة. باش تبقى ال 4 شاعلة خاصها تكون فواحد السيركوي فيرمي، وباش تكون فيرمي خاصني نمشي من عند لابيل، القاعده دائما باش بديت باش نسالي لانتيربتور فيرمي، ونشوف واش لقاش يفتحها. داكوغ، انا غادي انا غندوز هنا. الا دزت من هنا عاد غادي نمشي عند ال 3، دونك ما غيدوز والو من تما. فوالا نرجع، دونك نعاود غنبدا من لابيل، انا غادي فوالا وشوف واش تلقاو شي فتحه. فوالا هذا راه فيرمي، فوالا واش لقينا شي فتحه. دونك ال 4 غادي تشعل غيست، ولا غتبقى شاعله غيست بغيي. شوفوا دابا ال 5 ريغاردي نفس الطريقه باش بديت باش نسالي. نتبع من هنا، فوالا غتبقى شاعله. دونك لي لامب كي ريستورون بريي سون ال 4 اي ال 5، داكوغ. الا خديت هذا يقول لي واحد غادي ناخذ هاد الطريق هادي، وي سي فغي، ولكن ها هي كاينه هادي. لو كانت هذه الطريق الوحيده اللي غتوصلني عند ال 5 نقدر نقول ال 5 نو بغي با. الا كانت هاد الطريق الوحيده ما كايناش هادي، ما كايناش هاد البلاصه هادي، ما كايناش. سيبوزون هذا ما كاينش، ريغارد. دونك الطريق اللي غتديني باش نمشي عند ال 5 هي هادي باش بديت باش نسالي. لاحظوا، ولكن ها هي هنا اوفر محلوله. دونك ال 5 ما غتشعلش في هاد الحاله الا ما كانش هادي، الا ما كانش ال 4. ولكن لو كورون عنده لو شوا، داكوغ، غيمشي من هنا. اسكو سي كلير؟ تري بيان. الا تحرقات ال 5، ال 5 ملي كتحرق بحال كتفتح لو سيركل، ها هي تفتحت، تحيدات، تحرقت غنحيدوها، دونك غتفتح هاد البلاصه، ما يبقاش هنا والو، خاويه. شكون هما اللي غيبقاو شاعلين؟ نفس الطريقه باش يبقاو شاعلين خاص السيركوي اللي غيكونوا فيه خاص تكون فيرمي. هذا ديجا فيرمي. On va commencer par L3 نشوف واش غتبقى شاعله. فوالا غادي نتبع الفيل من دائما من لابيل باش بديت باش نسالي. هنا غادي ندوز من هنا باش نمشي عند L3، راه كاين فيه غير ما باينش. فوالا ها هو دايز لحد الان ما كاينه حتى فتحه، ما كاينه حتى فتحه. هذا راه فيرمي، ولكن ها هي الفتحه، ما لو كورون ما غي سيركوليش في لو سيركل. دونك L3 ne brille pas. عندكم راه لو كورون واخا يدوز ال 3 ما تشعل ال 3 حتى يديكلاري عند لابيل حتى يوصل لهنا، داكوغ، حتى يكمل الدوره. عاد نقدر نقول راه ال 3 بغي، سينو راه نو بغي با، ماشي غير غيدوز. سينو الا كان غير غيدوز ويتشعل بلا ما نكملو السيركوي، بلا ما نصايبو هادشي الاخر، نحبسو غير حدان. اسكو سي كلير؟ دونك لا لامب باش تكون بغي خاصها تكون فواحد السيركوي فيرمي. On a déjà expliqué ça. Donc L3 ne brille pas. غنديروش هنايا ليكلا. شوفوا دابا ال 4 دائما من لابيل باش بديت باش نسالي نشوفوا السيركو واش فيرمي ديال ال 4.
اللي فيها L4 regardez fermé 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 et c'est ouvert donc est-ce que L4 brille non فوالا تقدروا تاخدوا دابا الأجوبة تقارنوهم مع الأجوبة ديالكم داكوغ bien passons à l'exercice 3 عندنا هاد المونتاج notre montage d'accord السؤال الأول schématiser le circuit électrique هاد السيركوي هداك راه ماشي شيما c'est un montage دابا نتوما غديروا الشيما والشيما بطبيعة الحال كنستعملوا المسطرة وكنستعملوا قلم الرصاص وكنستعملوا لي سامبول نورماليزي دي زيليمون حنا ديجا شفنا comment utiliser ou bien comment représenter les éléments électriques par leurs symboles normalisés, la pile, la lampe, les fils de connexion, l'interrupteur, etc. D'accord? Faites pause, ديروا pause. عتخدموا. D'accord? السؤال الثاني souligner les composantes qui constituent la chaîne conductrice de la lampe. On a déjà étudié que la lampe se constitue des conducteurs et des isolants. حنا غادي نقلبوا هنا على فقط على les conducteurs. Ce sont eux qui constituent la chaîne conductrice de la lampe. Nous avons le ciment, le plomb, le filament, l'ampoule, le verre noir et la tige. Donc سترو ولا كتبوا في الريشيرش شكون هما من هاد الستة اللي هما فقط كيكونوا la chaîne conductrice de la lampe. Bien. Faites pause mes chers et répondez. Si vous avez fini, on voit la correction. Tout d'abord pour schématiser واش كنبداو بلي زيليمون بلا بلي فيل دو كونيكسيون انا عاونتكم بهادوك كنبداو بلي فيل دو كونيكسيون تري بيان ومن كنكون صايب كنمثل لي فيل دو كونيكسيون كنخلي البلاصه داكور باش ما نضيعش الوقت في لاكوم غير الا كنت نسيت عاد ندير لاكوم حسن من تكونوا ترسموا ديروا البلاصه خليو البلايص داك شحال من بلاصه غادي نخلي تما 4 تري بيان فوالا اي جو ديسين فوالا دائما تنبدا regardez فوالا فوالا شحال خليت من بلاصه 4 تري بيان ودابا عاد ندوز لي زيليمون غنبدا بلا بيل ولا بيل فيها واحد المساله مهمه عندها هي بول بوزيتيف وعندها بول نيجاتيف خصني نشوف لا فوتو مزيان ونشوف البول بوزيتيف واش على اليمين ولا على اليسار على حساب لا فوتو راه كاين على اليمين دونك غنديرو على اليمين والقاعده شكون اللي يقولها لي قصير عامر طويل وخاوي اللي نيجاتيف تيكون قصير وغليظ والبوزيتيف طويل ورقيق المثال ديالكم قصير وعامر طويل وخاوي تري بيان من بعد غنمشيو عند الانتربتور نديرو فيرمي باش نعرفوا لي لون كي خاصهم يكونوا فوالا الانتربتور فيرمي كنديروه انكليني كنديروه مايل داكور لي بوين راه ما باينينش تما داكور ومن بعد لي لامب خاصهم يكونوا بريونت نديرو غير ليكلا بلا ما نلونوهم على الصوره هنا كيبانو داكور بلا ما نلونوهم اسكو سي كلير تري بيان دوزيام souligner les composantes qui constituent la chaîne conductrice de la lampe et les éléments qui constituent la chaîne ce sont le plomb, le filament et la tige. Voilà. Fin de la correction du contrôle. J'espère que vous l'avez réussi. Prenez soin de vous mes chers. À très bientôt.